الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. التوكل على الله هو الاعتماد عليه وحده في جميع أمور العبد وكل ما يطلبه منه. أمر الله الأنبياء بالتوكل فقال: وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وأيضا نحن في صلاتنا في كل يوم وفي كل ليلة نقول: إياك نعبد وإياك نستعين. التوكل على الله من أخلاق الأنبياء والأولياء والموفقون والمؤمنون. النبي صلى الله عليه وسلم وهو في حمراء الأسد يقول له الناس: إن أبا سفيان قد جمع لك الناس، لكنه قال كلمة عجيبة يتوكل فيها على الله: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، فقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله لم يمسسهم سوء. هذا هو التوكل على الله. النبي صلى الله عليه وسلم مع صاحبه في الغار، صاحبه يقول له: لو نظرت قريش إلى موضع أقدامهم لرؤونا، فيقول: ما ظنك باثنين الله ثالثهما، ويقول: لا تحزن إن الله معنا. هذا هو غاية التوكل الذي فعله النبي صلى الله عليه وسلم ليربي الأمة. وهذا إبراهيم عليه السلام وهو في أشد المحن وأضيق الكرب، حينما رمي وقذف به في النار قال: حسبنا الله ونعم الوكيل، فأنقذه الله وكانت النار بردا وسلاما على إبراهيم. رجل يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: يا رسول الله، هذه راحلتي، أعقلها وأتوكل أم أطلقها وأتوكل؟ قال: بل أعقلها وتوكل. كان الناس يأتون إلى الحج ولا يتزودون بالطعام، ويأتون إلى الحج فيسألون الناس الطعام، فنزلت: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. سبحان الله، يوم يعلم رب الأرض والسماء الناس التوكل في موضوع أيوب عليه السلام حينما ابتلي بالمرض ودعا ربه، الله يقول له: خذ بالأسباب، اركض برجلك، هذا مغتسل بارد وشراب. وعندما كانت مريم في الولادة في الشدة وفي الضنك وفي الألم وتحتاج إلى الطعام، يقول الله لها: هزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. ما أحوجنا إلى التوكل في كل أمورنا: المكروب، المهموم، العقيم، المديون. من يحتاج إلى كل أمر من أمور الحياة يلجأ إلى الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. وأيضا الأخذ بالأسباب في الكرب وفي الضيق. النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا ويقول: لا تكلني إلى نفسي طرفة عين، كأن نرجو رب العالمين ونتوكل عليه. وأيضا في مسألة الخروج من المنزل، إذا خرج الإنسان من منزله قال: بسم الله توكلت على الله، اعتصمت بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، كفاه الله ووقاه ومنعه من مسائل قد تضر خارج بيته. وأيضا من طلب الرزق يتوكل على رب الأرض والسماء: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم من المتوكلين، وأن يوفقنا وإياكم للعمل بهذا التوكل العظيم الذي يجعل الإنسان في مأمن من كل كرب ومن كل ضيق. وصلى الله وسلم على رسوله. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.